دابا لا يتكلنا انا حصلت هنايا. الفرزاوية يلا هي وخرج، هيا مشات بحال اختي. ايوا يلا انا خارجة. ايوا يلا الله يرضى عليك، هذا هالبابي وحسب الدروج. ما باقيش تردوا عليا الله يرحم الوالدين، مشيو بحالكم صافي، عطيوني اتساع. عندك الزهر اختي ما ردتلكش شي البلا، ما هي كسرتك هنا يكون روشاتك. انا والله ما نزعزع من هنايا حتى تقولي الله يسامح. ودي الله يهديك مشي بحالك، كتسمعها بالدراع. ماشي بالدراع بالخاطر اختي. هي عندي قلتيها يلا هيوا مشي بحالك، انا ما نسامحش. هاي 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 شحال قلبك قاصح صاحبتي، وصافي كلمة واحدة المسامحة. هاي هاي وعاد زايدة بالسلطة حال الفرزوية. يلا امشي بحالك وصلي على النبي. مشي بحالك الله يرضى عليك، انا ما تجي عندي الضياف. إيه اسمعني، انا مورا المغرب نجي عندك، غنجيب معايا العين ونطلبوا السماحة. بغيتي تسمح تبارك الله، ما حبيتيش تسمح ايوا انت وجهك. لا لا الفرزاوية لا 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 لا، اسمح لي اسمح لي، ما تسوقليش ديك بدك لهنايا. يلا ايوا الباب الباب. فين مع راسك لا يتهنى عايشة، وحنا غنطلبوا السماحة زعما ماشي لا كفرة والله. باش تمشي بحالك ونجمع لك الأمة لا إله إلا الله. يا هيا ماشية عقل عليها عايشة، ورد بالك فين ماشي تجي. هذا ما لا يتكلم يتعلم معكم الصواب والعادة ساعة انتم والو. ايه واخا. لا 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 انا كنت معاها ياك هي بوحدة. قلت لك مورا المغرب ان شاء الله باش نجيو نطلبوا السماحة، حبيتي حبيتي ما حبيتيش يبقى راسك. الفرزاوية الله يهديك امشي بحالك، ما يشوفك شي حد هنا. يلا هي وهبط مع الدروج دغيا. ايه غضب الله الفرزاوية معاها في الدار. ايه وانا نعيق وانا نقول رجلي كتخرشيش كان في الكنيف، ويلا تقول لي ما بالورا. ايه قول لي كانت لا تهددها مخبعة لها في الضيف، ودابا واقيلا عندها شي مستمع شي الذبحة. غنمشي للدار ونسوق الزرواطة ونجي. امشي خلعة وهما ما نجيش نضرب شي انا، كاع عند بالكم باش نضرب وانا صايمة غضب الله حالي بحالكم. او نمشي نسوق الجدرمية واقيلا. ايه اش ماشي يقيو الجدرمية، شنو في الجهد ديالهم؟ ماشي يديوها 24 ساعة ويطلقوها عاود. ودورنا اختي باش نمشي نخدم بلا من جهاد اللي الموظف نعطيها هاد الهراوة ما شافني حد. ايوا صح، علاش حنا باش نفتشوا على المشاكل؟ اصلا ما كاين حد في الحومة، كلشي مشى باش يوجدنا المغرب. ايوا هاي دواها. وياه الزهر يا الزهر، البات ولد تحنط بلا والو، تهبط الثقال على قلبها من الجبال، وملي توصل للبرارة تعيط لهم حتى حد ما يجاوب. ايوا واخا. ايوا عارفة ما يحملني حد، ولكن الزهر يا الزهر جات مع الخوت واها. نقوم نعطي يدي ونشوف شكون باش يهز لي هذا الشكاية ديباون. واحد البيطري جالس هنا، نشوفو معاه مسكين هو يهزني وندبر عليه. 1 2 3، هذيك المرة ما عرفتش لا تشوف فيا واقيلا ما عرفتني. ابو حماد اسمعك الله، ابو حماد معاك معاك. انا شريفة مسولة الوجه، شنو اللي خصه؟ انا الاسم ديالي احمد 1 2 3. والله كما بقيتش لا نسمع، انا قالي وجهي مسول. اجي نقول لك انا قربنا هنا، قرب نعطيك على فراك الا عاودتني. انا ما جي واخا. اقول لك ما تهزيش انا شكاية ديما وانا ندبر عليك، وصلوني غير عند خوتي. شحال عندك شكاية راه شريفة؟ كنمشي نسوق ترونسبو. غضب الله والزمن هنا لهنا قالت تريسبو عاودتي، نعطيك على فراك الشريف. شكون داير عايد من انت؟ راه غافيه. انتم بعدا هي الجماعة ياك. انا العيد الفرزاوية الجار ديالكم كما عقلتش عليا، انت هي اللي مسودة الوجه ياك اللي سمح فيها الراجل. الله يعطيك الهراوة ويسيبك تحت الطوموبيلات، كنتي ما نحبش تغني له 1 2 3 ياك. غضب الله شنو نقول الراجل؟ ليت كنا انا نسكت في الجبل جيت عند خوتي وعدتي وقيلا خطيتي فيا. ليت كنا انت ماشي من هنا ياك، انت من فوق. ايوا صافي انا باش نهز لك ديك الشكاير، ولا زيد وريني الضافيني. ايوا انا باش نتخبى عليك هنايا الفرزاوية، والله لا فلتي اليوم. انا دابا كاين حد. ايوا هيا جاه. اجي انت ما لا نحشمشي. الوزنة هادي انت، وكيف انتم؟ لاباس عليكم بخير؟ كيف يا بنتك؟ ما لا نحشمشي، وباقي عندك لو جالس تسقسي عليا وعلى العائلة. اجي نقول لك شنو اللي كشف اللي لقيتو في اختي؟ ياك بحال اللي ما وقع والو ياك، الدنيا هانية الفرزاوية، ما لا نحشمشي، واليوم حد ما لا يفكك مني يا بنتي. لا ما وقع بيناتنا والو، انا دابا عاد كنت عند اختك في الدار. الا بغيتي يا اختي يلا نمشيو عند رجلي على رجلك ونسقسيو. وحتى نكون انا بهلا بحالك. انا سمعت كلشي، كنت لا تهدده. فين هو هذيك الموس اللي كنت لا تهدده به؟ يلا هي واجبد اليوم يسيل الدم يا الفرزاوية. اللهم اني صايمة اليوم. اولا طب لك ايه غد والله نسلا يدفنوا مع شي اللي كتجاوقع هذيك تيم. ايه حتى انا صوروا ويبتينيثو. ايه غد والله جاتني حسنية يما هذيك. ولا اله ولا اله يما لا تدفن. غد والله كاع حمقى. شوف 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 كي تجري عليها. ايه يا ودي عويطة ما عندي ما تسلك يما. الله يعطيك الصحة. هاي ما شدوا عليك، هيا ما اجري، هيا ما اجري، اجري، هاي ما شدوا عليك بالبيضة. غط والله، غط والله، والله يا مفطاتة ما عندي ما نسلك. يلا برد فيك الجنون ديالي. بيباني لك يما والله الا ما عندي ما نسلك. فورتي مع راسي هديتي يا الزقومة. شنو ربي هنايا؟ علاش ما جيش يعاوني؟ اجي قربني هنا جلس. ايه واش ما نقول لك يما، الله يعطيك الصحة والله الا لقيتي الفراجة بيباني لك. وانا لا نقول علاش يما لا تصلي جالسة في الدار ودي نقدر نجري حاويطة. شنو هذا الشيء هذا ديالك؟ ايه واش ما نقيلة هي جبدتني يا بنتي. اش ما نقيلة كيفاش نبقى لا ساكتة؟ كنسيتي شي اللي قالت في خالتك وفاطمة؟ وشكون هذا المراي؟ ما كنتي لا تعرفها كان عندك معها الحساب. واش جاب الجاب؟ اش دخل خالتي وفاطمة في هذا الشيء هذا؟ يا كنتي نفضتي المرا شني قتلهم شي حاجة؟ وهذه هي يما هذيك المسخوطة اللي خطف فاطمة كان نسيتي. هذه هي الفرزاوية. اي والله يعطيك الصحة يما ما خليتي بقيتي فيها. برافو ليك. هايدا نبغيك هايداك وحرة. فهي حسنة فيك القروشة والله لا بقيت فيك. اصبر انا باش نقوم لك نقي لك الطرح الثاني. واخا واخا وجهنا احسن باش نقوم يتحزم لك. سقت الحماية كان القروشة. واخا وقول قول هادي نحزم وانا نطبل له هي تشطاح. ما خليت عنت اختي والله العظيم ما خليت لما ما صعصيت واو من تينا وفتش وديماري الطوموبيل ومشي واجي وفي الاخير حتى شكرا ما يعولوها. ايوا كلشي في سبيل الله سليمان وصافي هو جاز كلشي الحمد لله. العيلة غدوها الدار ديالها. ايوا صافي اخي ما تخممش، انا اليوم ان شاء الله باش نبرعك نعيلك الشهيوات. ننسى كلشي ديك التمارين اللي ضربتي والله ما تخمم. ايوا صافي انا باش نمشي نعيش شي دويه في الزنقة ونبدل شوية الجو وديك الساعة نجي مع العيطان المغرب ان شاء الله. لا اخي ما عندك فين تمشي، جلس معايا عنط البغيوات. على الاخير كاع الايام ديالي واش نهار انا نعنط معاك البغيوات كانوا بغيوه. لا حاشا انت راجل دروجله. وشوف وصولي شي واحد تعاوني، انا عييت والله العظيم ما نقدرش انا نبقى رمضان كامل هيدا بوحدي. شوف لي شي عايله بحال مرة اخرى. ايوا البنت مرة اخرى فين عيتيها؟ صافي صيفطتيها للدار ديالها وجوجتيها وبقيتي بوحدك. شوف اختي انت دبر على راسك، انا ما ندبر لك حتى شي واحد. ايوا زعما انت اللي كنعاير في الزنقة ماشي انا. وصل سيدي غير ديك ال clients اللي كيجيو عندك للحانوت. من الاخر يا حي ديالي انا عييت، انا مرا كبيرة، انا خصني شكون يونسني وشكون يكون معايا وشكون يكون بيا. ساعة لله اختي ساعة لله، خليني نخرج نضرب فيا شوية د الهوا. انا ما بقيتش قاعدة نشكي عليك يا سليمان، انت رجعتي في شكال. منين نقول لك العائلة تجي تعاوني وتكون معايا وتكون بيا ما كيعجبكش الحال. كوكو جوجتي يا خي ديالي كان دابا الدرهم وغاب العولاني ومراتك هنايا كدور وتعيش الشهيوات، ولكن انت مع راسك اصح. اوعدي انا كيش عطاني الباب، اوعدي انا تقلق. ايوا هرسه خي هرسه ونعاود تمروع. طلع خي مجرى والبيبان غير هرس مع راسك. ما عرفتش علاش فين ما جبد له موضوع الزواج يبدا لي هيدا. يا خا المصيبة الكحله كانت مخبعه عندي في الدار، يا لطيف على لصقه هاد الفرزاويه هذه. ايوا الحمد لله الحمد لله ما شاف احد. بعد اليوم باش نفطروا عند اختي هانين والعائلة فاطمة حتى هما باش يجيو يفوجوا ويشوفوا بنتهم ويمشيو في حالهم بحال اللي ما وقع والو. غير تجي باش نوصيها نقول لها بالك نقول قدام الوالدين ديالك هي مشات تشري ديك الفلان يقول لك عقلك مشات تصلعو. دائما الانسان يفتح ولا الدق. زيد دخل يما، زيد دخل بابا، يا خالتي عايشه، ها يما عايشه، يا خالتي فين انتي؟ زيد المصباحي زيد الله يهديك، زيد انت واقف في الباب. شاقوا البراه. لا اله الا الله، نهضر هادي نقولوا زيد زيد زيد. اشكون انت؟ فاطمة؟ هادي انت يا فاطمة؟ علاش لا تدقي عندك المفتاح؟ فاطمة ما تجاوبش يا باش نقوم نشوف شنو كاين تم.